السلام بنات، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كيف بقيتو؟ كي درتو مع رمضان ومع الصيام ومع الماكله ومع الريجيم؟ فين وصلتو؟ نتمنى اللي تبعوا الريجيم في رمضان يكونوا وصلوا لهداك لو بوا اللي بغاوه، واللي ما تبعوش وزادوا غلاضوا في رمضان وبغاو يضعفوا وبغاو يرجعوا للريجيم. كما عرفتوا دابا العيد حلويات، لما مشيتي كتاكل الحلوه غتعرضي، غتمشي عند ماماك، عند حماتك، عند اختك، عند خالتك، عندك انتي في الدار ضروري كتصاوبي حليوتك وغتبغي تذوقيها وغتاكليها. دابا جا وقت الصح، يعني خصنا نقصوا، يعني الا وصلنا لهداك لو ريجيم وتفتحت لنا الشهيه ورجعنا ناكلوا الحلوه ورجعنا نذوقوا نشربوا اتاي حلو نشربوا هذا. الوغ دابا خصنا نركوليو ونرجعوا للور باش ان شاء الله نرجعوا للريجيم اللي بغينا. دابا هذا الريجيم اللي غنعطيكم ان شاء الله ستان ريجيم امريكان زوين بزاف صحي، ولكن اللي غادي نقول لكم هذا الريجيم كيحرق لك الدهون بالزربه، ولكن هذا الريجيم هذا ما كيدارش في مده اللي طويله، يعني عندك واحد لا سيمين بوحدها اون سيمين كديريه. هذا لو ريجيم باش كيعاونك حتى الشهيه باش ما كتبقاش مفتوحه بزاف، ومن طون كيحد لك شويه من الشهيه وكيهبط لك لي كالوري بزاف. وفيه هو اللي كننصح به الناس اللي مثلا ما عندهمش بعدا الامراض جانبيه ولا شي حاجه. هذا ان ريجيم اللي هو زوين صحي وداروه الناس في كانوا عطاوه كيعطيوه بزاف الناس المرضى ديال الناس اللي كيبغيو لهم يدخلوا اون اوبيراسيون ولا شي حاجه وعندهم ان بوا اللي هو زايد وبغاوهم ينقصوا في وقت وجيز كيديروه. وهذا لو ريجيم هذا ملي كتبعيه في هاد لا سيمين ابري خصك تبقاي موراه تاكلي ماكله اكيليبري. شنو معنى ماكله اكيليبري؟ يعني ماكله صحيه. بالنسبه لهذا لو ريجيم هو الشوربه الحارقه. هاد الشوربه سميتها شوربه حارقه، غتلقاو بزاف كيهضروا على هاد الشوربه هادي، وانا كنقول لكم عن تجربه ودائما انا تنهضر معكم وتنقول لكم الحاجه اللي مجرباها وصحيه ومزيانه اللي تبعتها انا، ودائما تنقول لكم حاجه اللي متبعاها ومجرباها هي اللي كنعطيها لكم. عمري ما كنعطيكم شي حاجه اللي ما مجرباش. بالنسبه لهذا الريجيم كديري الشوربه الحارقه. الشوربه الحارقه باش كتكون؟ بالكرنب، بالفلفله، كرفس، قزبر ومعدنوس، جزره وحده، مطيشه وحده، بصله، بورو، والماء، شويه سكينجبير، قليل من البزار صافي. وكنسدو على كنديروا الماء وكنسدو على في الطنجره كنخليوها كطيب لمده 20 دقيقه. من بعد هذيك 20 دقيقه كنطحنوها. هاد الشوربه هذه هي اللي غتشربيها في النهار كامل بصح. ولكن في فطور الصباح عندك كتاخدي ان توست واحد مع زيت العود. انا دائما الفطور الصباح تنقول لكم زيت العود والتوست ولو تي ولا الحليب 0%، حليب 0%. بالنسبه للغدا غتشربي الشوربه الحارقه، غتشربي هادي تشربي منها قداش ما شربتي، حتى 2 زلايف حتى 3، لان ما حدك كتشربي في هاد الشوربه وهي كتحرق لك الدهون. غتاخدي معاها لي ليغوم، كلشي لي ليغوم اللي كان عندك، اللوبيا الخضراء، خيزو مبخر، شويه ديال لي كورجيت، من غير البطاطا لا. العشاء كتاخدي بطاطا وحده مسلوقه صافي، ولي ليغوم كتاكليهم كاملين يعني بدون استثناء. الا العشاء قلت لك كتاخدي واحد البطاطا وحده مسلوقه مع الشوربه الحارقه. النهار كامل كتشربي الشوربه الحارقه. النهار الثاني كتاخدي الشوربه الحارقه. الصباح ما كنقول لك الصباح تقدري تفطري بان تي معاه لو تي
معاه الطريف ديال الخبز او لو توست، وكتاخدي معاها هذيك الشوربه الحارقه النهار كامل، يعني كتشربي الشوربه معاها معاها لي فخوي كاملين من غير لي بانان، من غير لي بانان. كما كتعرفوا دابا حنا في فصل الربيع، الحمد لله دابا الخوخ كاين، المشماش، دابا كيدخلوا كاع لي فخوي اللي زوينين، يعني الهمزاح، اي حاجه كاينه دابا الحمد لله، الخير كاين. حنا في المغرب الحمد لله لي فخوي موجودين، لعلك ترضى. ونعطيك وتشربي حتى لي جو دورانج، شربي قداش ما قدرتي شربي. تديري واحد الكاس ديال العصير ديال الليمون معاه لي زيبينار في العشيه، شربيه. كطحني لي زيبينار مع الليمون وكتشربيه، هذا كيعطيك لا فورس، لان ملي كتاكلي غير لي فخوي مع هذا شويه كتفشلي، لان ما كتاكليش لي سكري. هذاك الليمون مع لي زيبينار مطحون كيعطيك لي شويه د لا فورس. النهار الثالث كتاخدي لا سوب اللي قلت لكم، لا سوب الحارقه اللي كنشربوها مع كنشربوها النهار كامل. قبل ما يجيك الجوع تمشي تشربيها وغيطلع لك شويه في راسك. وغتاخدي 8 ديال البنانات هاد النهار، غتاخدي 8 البنات. غتقولي لي او 8 كلهم؟ هذيك 8 راه غيجيك الجوع وغتاكليهم وغيبقى فيك الجوع. غتشربي 3 الكيسان ديال الحليب باري، 3 الكيسان ديال الحليب. ما كتقدريش تشربي الحليب انتي ما كيعجبكش الحليب مثلا، غتاخدي دانون 0%، دانون 0% غتاخديه في بلاصه الحليب، غتاخدي دانون 0%. نهار الرابع غتاخدي اللحم ولا الدجاج غير صدر مبخر ولا مشوي في الفران، معاه لا سوب ومعاه لي ليغوم. نهار الخامس غتشربي لا سوب الحارقه النهار كامل، وغتاخدي لي فخوي لي ليغوم على فوا معهم بورسيون ديال اللحم. هذا نهار الخامس. بالنسبه لنهار السادس غتاخدي عاوتاني كو لي ليغوم مع لا سوب. نهار السابع صافي سالا لو ريجيم ديالك. فهاد لو ريجيم غتقدري تنقصي من 5 كيلو 4 كيلو، غتبان لك افيكاس. غتنقصي انا متاكده، ولكن الا تبعتي بهاد الا لتر وغتصبري غتاخدي واحد النتيجه اللي هي زوينه، اللي غتعاونك باش غتبوسيك تزيدي القدام. الماء ضروري، الماء قداش ما شربتي الماء شربيه، يعني غتفيقي الصباح. دائما انا كنقول لكم هذيك القضيه ديال الماء ومعلقه العسل في الصباح، هذيك ضروريه. واخا هذا لو ريجيم معلقه العسل حره في الصباح، ما كانش عندك العسل الحر غتاخدي تميره والماء. انا غنقولها لكم هذا هو لو ريجيم اللي افيكاس. وفي العشيه حسيتي بالجوع، خدي شويه د اللوز ولا شويه د الكركاع والعصير كما قلت لكم، ولا سقفتي عصير د الليمون مع لي زيبينا، عصير الليمون مع الخيار، هادو جوج. ما كانش عندك لي زيبينا غديري الخيار مع الليمون، تيجي لذيذ كيجي زوين. غتشربوه ان شاء الله. غادي ندير لكم الطريقه ديال التحضير ديال هاد لا سوب وتشوفوها، وغنبدا نديرها معكم لو ابارتيغ دو لاندي ان شاء الله. غادي نديرها لكم. نقول لكم تبعوا هاد لو ريجيم، راه صحي بزاف، وان شاء الله ترجع لكم لا لين، ترجع لكم لا طاي ديالكم. البنات اللي بغيتو تضعفوا راه كنقول لكم دائما راه حتى حاجه ما صعيبه. انا راه شتو كي كنت بزاف البنات كيعرفوني بزيان، يعني كنقول لكم خصنا لا فولونتي نبداو، وما تقوليش صافي تنتيا معليش غنديها في راسي وهادي وشنو فيها وشنو. لا، نتحكموا في نفسنا ونتهلاو في راسنا، لان ملي حدك كتضعفي كتبان فيك حتى لاج ديالك. ملي كيكون غليظ كيعطيك اكثر من لاج ديالو، تيعطيك اكثر من السن ديالو، تيبان كبير. كتلقى مثلا عنده 20 طون، هذا كيبان بحال عنده 50 60 70 يعني. ولا حاجه اخرى كتولي تا اكتيف، يعني كتولي تحركي بواحد سميتو براحه، ماشي بحال كتولي تا الصحه مزيانه. هادشي اللي غنقول لكم. هذا الريجيم عندكم ما ديروهش، ان شاء الله غتتبعوه. واللي بغات بحال هاد لي فيديو هادو
تكتب لي غير في التعليق، وانا ان شاء الله اي حاجه بغيتوها انا معاكم. بالنسبه للبوبليسيتي اللي كندير ديال اللي عجبكم شي محل ولا شي حاجه، راه كنديرها لكم باش كتمشيو تشوفوا الحاجه اللي كتعجبني، راه كندي لكم ليها ان شاء الله. ومازال تشوفوا دوطخ فيديو، بزاف لي فيديو اللي ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. يا ربي نكون عند حسن الظن ديالكم، وشكرا على الدعم ديالكم. واصدقائي ام وصال، ام رياض، ام بوسبوس، يعني صديقاتي اللي بعيد، سندس بريستيج، بهيجه ورد، ام سلاف، هادو صديقات اللي تعرفت عليهم عن طريق اليوتيوب، ولكن فريمون اكتسبتهم، لان ما يحتاجش انا نقول لكم يعني ناس طيبه غزاله، تعرفنا كنتصلوا ببعضياتنا وكل شيء رغم بعد المسافات، ولكن الحمد لله. وهذا الشيء اللي غنقول لكم. شكرا اصحاباتي وصديقاتي، وما تنسونيش باللايك وبتفعيل الجرس، وهذا الشيء اللي غنقول لكم. وبسلام عليكم.